بالنسبه اللي تواصلوا معايا بزاف على قبل ريبيرو 33 والثمن ديالها راه طلعت لقيته غالي، راه وصلت ل 10000 درهم. مازال غادي تدخل، يعني غادي يدخل الموديل ملي كيتفقد. كاينين شي واحد الله يهديهم كيحتكروا الموديل وكيطلعوه بزاف، الله يهديهم. راه حيت ملي كتغبر السلعه وكتزيد تحتكرها راه كيولي داك حرام، ما كيبقاش الحلال. هذه في الاسلام نورمالمون الواحد ما خصوش يحتكر شي حاجه. الا خديتها غاليه تزيد شي شويه، ولكن باش تزيد ديك الزياده الخياليه لا. شوما السلام عليكم، تحياتي الدراري والدريات، نتمنى لكم الخير. مرحبا بكم ديما عند موتو ستريت، ديما معلومه جديده. قناه موتو ستريت مختصه في جميع الدراجات الناريه، الكاترطو والدوتو. الاغلبيه اللي تواصلوا معايا مؤخرا على قبل ريبيرو 33 ومهدي، واش كاينه ريبيرو 33؟ راه كاينه موجوده في السوق، غير الثمن طلع واحد شويه. غنعطيكم الثمن، غنعطيكم كل شيء ان شاء الله، بخصوص المواصفات اللي كانت في الريبيرو 33 الاولى، واش باقا هي ولا تبدلات، ولا بزاف الاسئله كتطرح. في هذا الفيديو اليوم غادي نشرحوا جميع التفاصيل على الريبيرو 33. فلا كنتي اول مره كتشوف هذا الفيديو ما تنساش دير لايك، قلنا الراي ديالك في اي دراجه كتبغيها. فنبداو الريفيو على بركه الله. بالنسبه لاريفاج اللي جابوا هذا الشهر هذا، فرجعوا لو ستيل الاولاني اللي كانت دخلت به الريبيرو 33، اللي كانت دخلت اول ما دخلت كانت دخلت بهذا لو ديزاين، وحتى في لو ستيل ديال بالنسبه للبورت باجاج كان حتى هو البورت باجاج ديالها اللور كان في الكرومي، يعني ما جابوش بالكحال ولا بالكري ولا رجعوا لا فيرسيون الاولى اللي كانت. وبالنسبه للفيرسيون الاولى اللي كانت فيها غير فرانات اللور فريدوات، داروا فيها الفران ديسك اللور والقدام، يعني لعبوا خلوا الفراناج ديسك القدام واللور. ولكن في البورت باجاج ديالها رجعوا للكلاسيكي الاولاني اللي كانت اول ما دخلت به. بالنسبه ريبيرو 33 الاغلبيه ديال الخوت كانوا كيتسناو فيها على قبل اللون الكحل والكري، يعني كانت قد ما بقاش، ودخل هذا لاريفاج هذا اللي دخل فيه الكري والكحل، ودخلوا وخداو الخوت بزاف. بالنسبه ريبيرو 33 واش الاسئله اللي كتطرح عليا واش مشبوهه في الموتور؟ ما عمرو كيتشبه الموتور، كيشبهو مولاه اللي غادي يركب عليه. الا تي ماكس ركبتي عليه كنتي كتحترم الطريق ديالك والمسائل ديالك، راه كيبقى الموتور ديالك ومولاه نقي. كنتي ما كتحترمش الطريق غادي انتردي، غادي في شي ما كتوقفش في قيف، راه كتشبه الموتور. يعني الموتور قد ما كان مولاه كيمشي قانوني، راه عمر الموتور غادي يتشبه، لا اس اش ولا كذلك تي ماكس ولا سي 50 ولا البيكان ريبيرو ولا جميع الدراجات الناريه. يعني كيبقى خصوص ديال الموتور كيولي مشبوه ولا شي حاجه، كيبقى مولاه البروفيل اللي غيركب على الموتور. الانسان كان كيحترم قوانين السير ديالو ودير الكاسك ديالو، راه ما عنده مناش يخاف. بخصوص ريبيرو 33 جات ديال تماره، يعني بالخدمه ولا ليفريزو في النهار، يعني تشارجي بها وكل شيء. ريبيرو 33 انها فاش كديماري الموتور ديالها ما كيتسمعش، يعني سيلونسيو. هاد الشيك ما عندها سيلونسيو، يعني الموتور ما كيتسمعش. كتبقى دراجه كلاسيكيه. لي بنو فيها اللور القدام كاين دا بنوات رطبين، يعني مزيانين بنوات. الفرناج ديسك لور، بلاطو فيها صغير ما كيتبدل ما والو. الماكينه فيها جروب كبير كاترطون، سيلان 49 سي سي. فيها جوج ديال لي موديل، فيها لومبرياج وفيها لوتوماتيك. بالنسبه لهادي هادي فيها لومبرياج في اليد. كاينين ناس كيعشقوا لومبرياج، كل مدينه سبحان الله كتميز بواحد لو ستيل. الغرب عزيز عليهم لومبرياج، الجنوب عزيز عليهم لومبرياج، عزيز عليهم مثلا لي موديل فلاش. مثلا فاس عزيز عليهم هيغلون، عزيز عليهم هذاك لو ستيل ديال هيغلون بزاف. يعني كل مدينه كتميز. كازا عزيز عليهم لوتوماتيك بزاف ديال ريبيرو 33 و سي 50 عزيز عليهم بزاف في لو ستيل ديال اوتوماتيك. هادشي اللي كاين الخوت. بالنسبه للجديد اللي فيها ريبيرو 33 راه بدلوا فيها حاجه وحده، انهم رجعوا لو ستيل القديم اللي كان هو بورت باجاج الاولاني كلاسيكي، واللون الاولاني حافظوا على داك اللون الاولاني اللي كانت فيه اللمسه الاولانيه. حتى هنا ما بدلوش ليها هاد لافاس القدام، يعني بقات هي الديكالك هو. وهنا زادوا غير الساك زادوا فيه واحد الكروات هنايا، هاهم. يعني كان الساك ما كانش فيه الكروات الاول، كان يقدر اي واحد يقطعوه ويحيدو. هنا زادوا هاد لي بولون هنايا، كتزيد كيتزيرو، كيبقى الساك ما يقدرش يتحيد، يعني من غير الا حل البولونات ديالو. هادو هما الحوايج اللي تزادوا في ريبيرو 33 2021. كوب كورون راه فيها كوب كورون. لي كوموند ديال الموتور باقيين هما، يعني موتور كلاسيكي، كونتور ديجيتال صغير مجموع.
المرايات عاديين نورمال. البارت بريز ديالها الا خليتي ليها البارت بريز والمرايات والصاكره كتبان ما مشبوهه بعقلها، كتبان كلشي. الموتور ملي كتخلي ليه البارت بريز ديالو والمرايات ديالو راه كيبان كلاس، كيبان كلاسيكي، ما كيبان لا مشبوه لا والو. الثمن ديالها كيبدا من 9500 حتى وصل حتى ل 9900 حتى ل 10000 درهم. يعني الانسان الا مشى يتستر ينيغوسي مع الواحد، يدور يسول ما يزربش ويجي يشري ويقلب الموتور مزيان، يشوف اللون اللي بغا. نتمنى لكم الخير، نتمنى ما نسيت لكم حتى شي حاجه. بخصوص راه فيها جوج ديال لي موديل، فيها لومبرياج وفيها اوتوماتيك، فريناج ديسك قدام واللور، اللوان الكري والكحال. فيها كوسان مقسوم، ما دخلوش فيها الكوسان طويل. وراه هي راه بحالها بحال سوبر، يعني السوبر كيوب راه بحالها تماما، لا في الماكينه لا في كلشي، راه ما كاينش اختلاف فيها. سوبر كيوب ديال البيكان. هذه هي بيكان ريبيرو 33 دراجه ديال عاديه، تقدر تستعملها كوسيله تنقل يعني من الخدمه للدار، ولا تخدم بها لا ليفريزون، يعني تشارجي عليها تماره كلشي ما كاينش مشكل. الجوانط هما الاصليين ديال ريبيرو 33، ما تبدلوا ما والو، بقاو الجوانط لي بنو كيندا، فريناج قدام واللور، ديسك جوج ديسك ماستيرات في الحمر الاول اللي كانوا. فيها جوج ديال لي فيرسيون، فيها الاوتوماتيك وفيها لومبرياج. لي كوموند باقيين هما. هذه هي ريبيرو 33. الحمد لله ملي كيكونوا لي موطو بزاف ما فيهمش المشاكل، الحمد لله يعني بخير. ولات المنافسه شرسه، يعني كلشي ولا كيقدم الجهد ديالو، كلشي ولا كيقدم الكاريناج زعما، يعني كتلقى جميع الاكسسوارات كتلقاهم بالنسبه للكاريناج جميع لي مارك. هادشي اللي بغينا، وبغينا المستهلك ياخذ الحاجه ثمن زوين، ويكون عنده سيرفيس، ويكون معامله زوينه في جميع لي مارك وجميع الدراجات الناريه، والسوق يكون كلشي والله يسهل على اي واحد. نتمنى لكم الخير ونهاركم مبروك، وتهلاو ليا خوتي في ريوسكم، ونتلاقاو في فيديوهات جايين ان شاء الله. السلام عليكم.